الاسم ديالي خالد عقا، رئيس جمعية سيارات الأجرة بأيت عميرة. كنحيي الساكنة ديال أيت عميرة في هذا اللقاء اللي بغيت نتواصل معها، لقاء تواصلي نتواصلوا مع الساكنة ديال أيت عميرة على هاد المبادرة اللي صدرت منا كمهنيين سيارات الأجرة في الأراضي السقوية بأيت عميرة، على هاد المجهودات الجبارة اللي قمنا بها باش ندخلوا في الخط ما بين أيت عميرة ودواوير الأراضي السقوية بالميسان البراج. هذه مبادرة درناها بعد ما جات بعض الطلبات من بعض جمعيات المجتمع المدني بدواوير الأراضي السقوية، والحمد لله كنظن هذه يومين اللي حلينا هذا الخط كنظن الأمور غادا على ما يرام. اللي كنطالبوا باش تزيد الأمور تحسن والأوضاع تكون أحسن وأحسن، كنطالبوا من السلطات المحلية ومن الجماعة والدارات وهادو يزيدوا يتعاونوا معنا باش إن شاء الله تكون الوضعية أحسن. ديما كنطالبوا في الطرقات، كتعرف فاش كيظلام الحال كيولي داك الظلام، كنطالبوا بالإنارة تكون تحمينا وتحمي المواطنين اللي كنقلوا للدواوير، وكنطالبوا ببعض البلايص بعض الطرقات تحسن الوضعية ديالهم. كنطالبوا التدخل ديال رئيس الجماعة حتى هو يتدخل باش يحسن الوضعية ديال هاد الطرقات، باش حنا راه قبل ما نكونوا مهنيين راه حنا مواطنين، ماشي كنقولوا دابا حنا مهنيين صافي كندافعوا على المهنة ديالنا، لا، كندافعوا على سلامه المواطن قبل المهنة ديالنا. راه اليوم نكون مهني وغدا نقدر نكون مواطن، ولهذا كنحيي اولا الترحاب ديال الساكنة ديال الدواوير بالاستقبال ديالها لسيارات الاجرة. كما باقي كنعاود ونأكد باش تزيد تحسن، مازال ما نقولوش حسنا الوضعية مزيان للدواوير، ولكن كنطالبوا باش تعاوننا السلطات المحلية باش تكون ان شاء الله كل شيء على ما يرام ويكون احسن واحسن، باش بغينا حنا نوصلوا للساكنه، لان هو راه حنا باش يعرفونا حنا راه كنراعيو المراعاه ديالهم. راه حنا الطريفة ديالنا راه كانت 9 ديال الدراهم، ولكن حنا راه راعينا على كل دوار والمسافة ديالو. درنا الدوار اللي قريب راه درنا ليه الطريفة قليله، والدوار اللي بعيد راه زدنا ليه شوية. الساكنة تعرف بان التسعيره حنا في الطريفة طالعه، راه هادشي راه غيطالعوا عليه من بعد ان شاء الله. وراه عندنا الطريفة في ال pare-brise، وحنا راه خفضناها على اساس مراعاة ديال الدواور، وحنا لقينا الحمد لله قانعين وقادين هذيك الطريفة اللي درنا. كنتمناو غير من الساكنة تزيد تعاون حتى هي وتزيد على سلامتها، على سلامتها تزيد تعاون في سيارة الاجرة في الصالح ديالها. الا كانوا كيفهموا بانه هو راه سيارة الاجرة ديال المواطن قبل ما تكون ديالي انا، وهذا اللي كنتمنى من الناس يفهموه رغم بعض المغالطات على سيارة الاجرة. وتحية للجميع، وكنشكروا شتوكا 24 على هاد التواصل ديالها اللي جات باش تواصل معنا وتاخذ الراي ديالنا. وكنقول لها راه الراي ديالنا راه حنا مواطنين قبل ما نكونوا مهنيين سيارة الاجرة، وحتى حنا راه عندنا خوتنا في العروبية وعندنا والدينا في العروبية، راه خصنا نراعيو ليهم، وخصهم هما يعرفوا بان الطاكسي راه ماشي ديالنا راه ديالهم. وتحية للساكنه الدواوير ديال البراج، وكنتمناو ليهم يتعاونوا معنا باش يمشيو على السلامة في الطريق، ويشجعوا هذه المهنة ويشجعوا هذه السيارة راه ديالتهم قبل ما تكون ديال المهنة. وتحية.